ازيكم؟ النهارده هنعمل سمك البحر بطريقه حلوه جدا. المعروف عن سمك البحر ان هو بطنه ما بتتفتحش، فاحنا عايزين ندي اللحم بتاعه طعم حلو، فهنجرب بقى التتبيله دي، طعمها تحفه جدا. اتمنى انكم تجربوها. اول حاجه هنغسل السمك بتاعنا كويس جدا وهنغسله من الخياشيم بتاعته، وبعدين هحط عليه شويه ميه ومعلقه كبيره ملح، وهسيب السمك بتاعي في المية والملح يعني حبة حلوين كده علشان بس الزفارة تروح منه. وعبال ما السمك دوت يقعد في المية والملح بتاعته، هنحضر التتبيلة بتاعتنا. اول حاجة هجيب معلقة كبيرة توم، ومعلقة كبيرة فلفل احمر او اخضر، معلقة ملح كبيرة، نص معلقة كمون، ونص معلقة كزبرة، ومعلقتين مثلا خل، وعصير ليمونة. كل ده هحطهم في الطبق بتاعي، وبعدين هقلب بقى كده كله مع بعض. دي كده التتبيلة بتاعتي، ممكن بقى تستخدميها في اي سمك عادي. بعدين هشطب بقى السمك بتاعي حلو من المية والملح اللي احنا كنا حاطينهم فيه، وهصفيه كويس. انا كده بغسله عشان ما يبقاش فيه اي ريحة زفارة. كده خلاص السمك جاهز معايا. هجيب بقى التتبيله بتاعتي وهدخل التتبيله بتاعتي في الخياشيم بتاعته، مش هتبل السمكه كلها يعني. انا هتبلها من الخياشيم وهحط على السمك من بره، وهنسيب بقى السمك بتاعنا في التلاجة مثلا ساعة، او ممكن تعمليه وتسيبيه لحد ما تيجي تقلي براحتك يعني. بصوا انا كده خلاص تبلته، وهنا اتفضل مني شوية تتبيلة حطيتهم على الوش، وهغطيه بقى وادخله التلاجة يقعد بقى شوية مع نفسه لحد ما آه اجي اقلي يعني. كده احنا خلاص طلعناه من التلاجة. بصوا بقى هو نزل التتبيلة بتاعته، هتلاقي طعمه حلو جدا. هجيب طبق وهحط فيه معلقتين كبار دقيق. طبعا الطاسة بتاعتي على النار عشان الزيت بتاعي يسخن، وبعدين هننزل بالسمك بتاعي، هغرقه في الدقيق كده عشان يطلع حلو ومقرمش، وبعدين هحطه في الزيت بتاعي يكون سخن. بس انا كده حطيت خلاص السمك بتاعي، هحط بقى الكمية بتاعتي كلها لحد ما ياخد لون ذهبي من تحت، وبعدين هقلبه بقى. بس هيبقى بالشكل ده. بس انا السمك عندي بقى ذهبي كده وطعمه تحفة. وبعدين هطلعه في الطبق بتاعي. عايزة اقول لكم ان الطريقة دي حلوة جدا، من غير بقى ما نضيع مثلا طعم السمك، ومن غير ما نفتح بطنه وكده. فدوت حلوة جدا. اتمنى انكم تجربوها. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد.